السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. هسه العصر الساعة 5 وهاي قناة جديدة، استركبوا حطوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس عشان اوصلكم كل شي جديد. طبعا هاي طوري شوفون ذني 4 وفرخات هذني عندهن زوج فوخ. هسه حطلعهن وارجع لكم. يلا اي عين شباب رجعنا لكم. راح اطلع لكم طير متفقين؟ شوفوا هذا دارسين ابو عيون ابو عيون سد ابو عيون البيض. شوفوا هذا فحل كبير حتى جوازاق. شوفوا هذا واحد. طلع لكم الثاني ونرجع لكم. اي عين حبايبي رجعنا لكم. هذا الطير الثاني البزرق ابو عيون السود. شوفوا بس خلنا اودي هذا اللي غالي عمته بالقفص. شوفوها هذا الثاني ابو عيون السود. هذا هم فحل. الحين نطلع لكم الرخت ونرجع لكم. اي حبايبي رجعنا لكم. طبعا هذا الرخت نسي للطير. هسه تقول ليش مطي جناح انا ما مطيهن؟ عيني انا اليوم قناتي هاي جديده، ها اتمنى اشتركوا بيها. وش اسمه هذا الرخت شوفوه. هسه حسولف لكم شلون جلدون التاء على السريع، يعني مو على السريع، يعني التاء رجله تعيركم طير يصير حلو، يعني تثبتونه موت ما يروح يموت بسطحك. يعني شوف هذا الرخت كافي حكي. هذا الرخت يلا خلينا نكشف. شوفوا طبعا هسه حتقول شلون ثلاثة فحلة وطيرة. ايه لان هذا اشتريته، يعني انا هذا قالوا لي طيرة جبت له الرخت طلع فحل. هذا ابو عيون السود يا ابو عيون السود ابو عيون البيض 3000 احسب لكم على الاسعار. هذا ب4، هذا ب15 ابو عيون السود. وهاي الرزية ب3.5 رزية. طبعا هي الرزية نسيت الدارسيني طبعا هاي. وهاي لطور عيني. اتمنى الاشتراك بالقناة. ها اشوفكم شغلة. شوف هذا القفص هذا دا اشتغل بيه بعدني حتى بعد مدى هاي حلات. هاي هون حلة. ايش راح اسوي عيني؟ ايش راح اسوي هسه؟ من اريد اشتغل اجيب واحد يصورني واسوي لكم احلى باب سهل، يعني ما عنده فلوس يسوي، يعني بس يكون عنده شغلات. اي هاي تطلع رزية وكمش امك اياها. ها انا طلعت من فرخ. انا رزية طلعت. خلنا اكمشها واشوفكم فرخاتها واشوفها. يلا عيني هسه حرجع لكم. هو على اليمين هاي طلعت شوفوها بس خلنا اكمشها. عين رجعنا لكم. طبعا ذني الفحلة 2 طبان. هاي الرزية هسه حطلعهم. هاي الرزية شوفوها. هسه بس خلنا اروح بالفي وين هاي عن القرب. هاي اكفو انا حقول لكم شغله تتعجبون بها كلش. شايف لكم رزية عن الشقة، يعني عوف الشقة. شايف لكم رزية ترعش. هاي ترعش والله. هاي اشتريتها هي وفحلها برصاصي وطلعتها من الصبح. نمت الظهر قعدت المغرب الفحل ما لقيته واشتريت لها الدارسيني. خلنا اطلعهن وارجع. هاي من دا وين العودة هاي؟ كش تعال اطلع انا هسه اشوفكم فرخاته. هذا عفطاء. انت تعال هم عندك عذر الطب يمه عمودي ما يمكن هذا دفعه فرخت. انا خلنا اطلع وارجع لكم لان لا تزعلون علي وانتوا القناة الجديدة ما اريد احد يزعل علي عليكم الله امانة الله. انتوا ما مقصرين معي ان شاء الله. طبعا انا قبل 3 ايام سويت قناة وتهكرت، بس اجا فيها ولا يهكرها. هاي البلاغات دق. هاي الرخت خلنا اطلع وارجع لكم. ايه رجعنا لكم. طبعا هذا الدارسيني طاب جوا. خلنا اشوفكم فرخاته. هذول ما شفتهم يعني عمرهن ما يقارب 5 ايام 6. ايه خلنا اشيلكم الرخت. طبعا اليوم راد يصعد على هذا القفص باعوا له اليوم الظهر. باعوا له يريد يروح ما خايف عليه. هو طير ان شاء الله. صاحبي قال لي حجيب لك رخت هم قال ما ادري شوفه اذا فحل اخذه وطيره هم اخذه. قال حجيب كاب بلاش صاحبي. هاي معيون السود ب15 ضحكوا علي. بس يلا انا هم زين. انا ردت فحل ضجت بس قلت خلنا ناخذها واذا طيره الفحل
إذا الزوجة على بزرق راح يذبح لك بزارق عيون السود، بس إذا طائرة وعيون سود ذبها على فحل عيون بيض يذبح لك بزارق عيون بيض. هو الفحل يذب. هسه تقول هاي الحلة شو دخلها هنا؟ هاي الحلة ابن أختي جاب لي طائرة زيراي صفرة بها تكرمون أبو ضريق. الطائرة حلوة يعني تخبل تحاجيل وهاي، حبست أنا ما أطير طيور لأن الحرامات تروح تعديهن. هي مو زيراي، شكرية شكرية جوزية نظيفة. شو قعدت الصبح ما لقيتها، قلت عادي خطرح هي طايرة اقتل روحي عليها وبها بضريق فوقاها. يعني هنا وصلنا نهاية الفيديو، اعذرونا لأن الطيور قليلة. إن شاء الله راح أصوركم طيور خوالي، تور همينة تور. أوعدكم ما وعدتكم لا تشتركون ولا شيء، أوعدكم باكر أنزلكم فيديو على طيور خوالي. إن شاء الله أنزلكم فيديو على طيور خوالي وشوفوهن. ما زاجل سوي هيني. إذا صاحبي هسه جاب لي الطير أصوره ايش اسمه على اليوتيوب انشره. شوفوا ذا الطيور. يلا يعني اتمنى منكم الاشتراك بالقناة واللايك على مود يوصلكم اي شيء جديد. في مان الله.